اهلا. اهلا مروان، كي داير؟ بخير. لاباس كلشي عليك؟ مزيان. كذا مع الله الصحه؟ يطول عمرك. كلشي بخير امي. أوليدي، الحمد لله. الصحة. بارك الله الله فيك. يحفظك اوليدي والله شاكر. يكملك بعقلك. والله الا راك أوليدي. عزيزه وربي ربي شاد علينا. يخليك اوليدي. والحمد بغيت لله. نقول لك اوليدي، زعما كاين والله القسم، نقول لماماك زعما كنت دير حل مع داك الوليد، راه هذا الله، راه هذا الله وليدي. وامي والله مين. القسم. وشوفي كيف ما انت عييتي، اش نقولوا حنا؟ حتى حنا راه عيينا وعييت مع الوالده. امي، ديه لشي بلاصه، ديه لشي جمعيه، ديه لشي سبيطار يداوي، وخلي خويا راه شوية الزن وراه هذا الله. انا راه غلبني، راه نكذب عليك، راه درت جميع الوسائل زعما، وانني راه غلبني وقسما بالله. على الاقل تخسر عليها شوية الفلوس وديه للسبيطار تاع هذاك الشيء تاع امراض العقليه. شوف. راه موجودين عندنا. شي الوالدة عندها خالد بحال مومو عينيها، وعاد بالها خالد راه normal. هذاك كتقول لك هذاك الشيء اللي عطاه الله يا ما عندنا راه ما داك الشيء نديرو. اللي قيسيها في عينيهم، ما تقيسيش خالد. راه داك الشيء اللي كنشوف فيه انا، عا كندير معاك، كتقول لك لا ما ديريش، كنقول لها حسنه خليني مني لي انا اللي عارفه عليه، لا هداو عليه، لا ما ديروش ليه، لا ما تفعلوش ليه، هو بزاف. واش نقول لك؟ بزاف. امي مينه، الله يقدرنا وصافي، والله العظيم حتى حنا راه عيينا، امي عيات، انت عييتي، وهذا له ومسكين حتى هو داك الشيء اللي عطاه الله ما عندنا ما نديرو ليه. وياه وليدي داك غتجي الشيء. تشوف حتى تعيا كتقول هادشي مكتاب الله. اياه وليدي. حتى هو ما كرهش مسكين، حتى هو كان عنده العقل، حتى هو ويتزوج ويدير اسره، حتى هو يكون بعقله ويمشي يخدم. واني تالين، يلا عقول لي تالين، راه غادي اش غنقول لك، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. مدبر وحكيم. راه أمي مينة. صعيب زعما، كان راه جوج وما يقدروش عليه، راه جوج، راه حتى والوالدة خوك ما راك قدراتش عارفين. عليه وعطاتو لك، انت كتشدي، انت ما قدرتيش لا عليه. انا صافي، انايا نكذب عليك. واش غنقول لك امي مينة؟ قدرت شوي. الله يدير الشوي ديال الخير. آمين وانت أوليدي. الا فيك ما يصبر اسيدي، صبري، ربي اللي غيخلصك، عندك لاجر، والله الا عندك لاجر امي مينة. لا وليدي ما قاداش، زعما نكذب عليك ولا نضحك، ما قاداش وليدي، ما بقاتش عندي الصحه، وزيدون امك راه شافت لي شي بنت اللي غادا تقابله، هادشي اللي كاين وليدي. واش غنقول لك امي مينه؟ اللي بالك ديري، الصراحة حتى انت راه عانيتي معاه وقاسيتي، الجهد لا جهد الله، الخاطر خاطرك، واللي بغيتيها ديريها، الله يسهل عليك. امين وخلي وليدي. يعطيك الراحة امي امين. مينه. الله يشافيه، الله يشافيه. الله لكم يلي في راسك امي مينه. تهلاو وليدات. سلام، الله يعاونك. والله مسكينه، هاد الجهد لا جهد الله، الله يدير الشوي ديال الخير وصافي. خالتي، داك ال dessert اللي كان في الشبكة فين هو؟ ما لقيتي حتى حاجه؟ والو. صافي، انت عام لقيتي حاجه، عرفي خالد الناس ينعسوا ويبات يدك شي حاجة ما تبان عليه. واخوتي، خلي برا ولباس على ولدي، خليه ياكل، مالك؟ ياكل بحال عباد الله، مالك ياكل مع الجنون؟ خليه. انا جاني ما مريض، غير مصرفقو شي جن. ايه، جمعي راسك شويه، شوفي ولدي راه تبارك الله واخا هكا ما بقاش كي كان ملي جات فاطمة الزهراء. لا رودات. اللي عليه تبارك. الله يعطيها الصحة، شدات مع الطريق، الخروج بوقته، الدخول بوقته، ما نكذبوش، حتى من الفطور تفيقوا، عرفتي دايرة معاه بحال شي bébé. ودخل عليك والله هو كان ياكل. لا. ياك ما كتعطيه ليه صحه. كان كيخبيها حتى الليل وكيعاود يدور ليها. الصراحة الله ما كرهت نجوج هذيك فاطمة الزهراء. ها؟ ماك ماك هو يما اللي خرجت فيا عينه بلقت فيا وجهها، مالك كي كدوي جات؟ نيتك؟ والله الا كان دوي معقول. ونوضي حسنه نوضي، مولفه كنقول لك خالتي، دابا راه حسنه راه هراب لك الفريخ. علاش اختي؟ اويلي مالها؟ وانا هي الشيطان. يتيمة ودريويشه، وشوفي كي مهليه في ولدي ودايره انتي ما بحسابه. ديري فيها اللي بغيتي. مالي اختي؟ انتي ما جات فيها. تستغليها. ماليش. حيت ما عندها مسكينه لا حد. ايوا راه هذيك ما عندها لا حد لا والو. ولدك مريض، تقبليها، والشومه غا فين ما يبان لكم شي مسطي شي حاجة تنوضي ديروا ليه هاد الحاله، تزوجوه، هو الزواج ولا دواء؟ شوفي ملي غيتزوج ولدي غادي يبرا. خالتي، نعلي الشيطان، راه اللي فيه شي كارثة تزوجوه، واللي ما خدامش نزوجوه غينوض يخدم، اللي مسطي غيدير عقله من غيتزوج. هادشي كاع كامل ما تدخلتي ليا مع العظام، دخلي على ساق مخوك ودخلي ساق جواب، وزيدون ولدي ما مريضش، ولدي اهبل، سمعتيني؟ عاود ديك الكلمة ديال مريض، هكا ترسوا على ولدي مريض مريض مريض، ولدي كيضرب بالحجر، مالو؟ لابس حوايجو تبارك الله، مالو؟ دي الدفوع وقولي ما غنيو لك ولدك غا هبيل، ماشي مريض، غا هبيل. يا اختي دخلي سوق راسك، هادي مالك؟ الا بغيتي حتى واحد ما يجي يديرك فورتك، وباينه باينة باغا تبقاي عا بوحدك انتيا هنا في هاد الدار، الله يلقالك. اش كدير؟ ها؟ نشوفك واش غادي تموتي. واش مسطي؟ واش بصح؟ واش من نيتي باغا تقتلني؟ لا، بغيت نشوفك واش غتموتي ولا لا. بغيت نسيي. واش انت لاباس؟ كنتي غتقتلني، كنتي غتخنقني، واش انت لاباس ولا شنو؟ قولي والله. كيفاش قولي والله؟ واش انت حمق؟ كنقتلك. لا، راه بغيت غنضحك معاك. شي عزيزه عليا وظريفه وفي شكل وكتعاملي معايا مزيان، ما بغيتش غنضحك معاك انايا. بصح كنتي غنضحك معاك، كنتي غنزهق بروحي وغنضحك معايا. لا. انت راه ماشي normal انت يا واقيلا. انا؟ بخير، انت بخير؟ لاباس عليا والله الا لاباس، الحمد لله. انت كي ولكن دايره؟ راه الناس ما كيدخلوش على الناس بحال هكا، كيدقوا كيلقاوهم ناعسين كيفيقوهم. سمحي ماشي لي. كيبغيو يقتلوهم ويخنقوهم خالد. لا، ما بغيتش نقتلك انايا، بغيت نشوفك واش غادي تموتي ولا لا ونضحك معاك. لا، المره الجايه اللي عاوتاني نقدر نموت. لا صافي، ما نعاودهاش. المره الجايه اللي عاوتاني ما بحال هكا نقدر نعاودهاش. نموت. سي عزيزه عليا، ولا متي غادي تمشي وتخليني بوحدي. لا، راه هادشي بغيت تبقاي معايا. هادشي علاش ما خاصكش تعاود دير بحال هكا. لا صافي. نهائيا خاصك بيت فين كنعس انا ما تدخلش ليه نهائيا. الا بغيتيني قول ماماك تفيقني. صافي. هي واخا. تفيقني. نجيب لك شي حاجه باغاها؟ لا، ما بغيت والو. حتى المخده. هاكي. ها هي. هاي. كنتي غادي تموتي بصح؟ لا، كنت غنموت. صافي، ما كنضحك معاك، عمر نبقى ندير لك بحال هكا. نجيب لك الماء؟ واخا، انا نمشي نجيب لك الماء. دابا بارد ولا سخون؟ اويلي اويلي، كان غيصفيها ليا.